خلص يا حبيبي ما تبعت لي، يا الله ما بدي افوت معك، خلص. هي اللي بعثت لي وانا نزلت هذيك البنت لطلعها، اقسم بالله. لا المشكلة ضايفتني وضايفين بعض، ما بعرفها مين هاي وانا من ايام ضفتها، يمكن يجي اجت دعمتني ثواني بدي اخذ حقي، ثواني بدي اخذ حقي، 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 بدي ضل ابعث لها الا تجي، والله لا تجي. يا رب ما تسكر ال guest، يا رب ما تسكر ال guest، يا رب ما تسكر ال guest. كوني بنت ابوك لا تسكر ال guest، والله العظيم لا اخذ حقي. يا قهرتني بنت الحرام انه هي اللي بعثت لي، وعيون امي هي اللي بعثت لي، وعيون امي عم بحلف بعيون امي انه هي اللي والله لا تجي ترفضي، والله العظيم لجيبك. تعي لا ما سكرت، تعي عم ترفض، بدي اخذها. بدك تجي خاوة.